عندنا ام احمد من النرويج. السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقدر احكي ويا الشيخ؟ تفضلي، الشيخ معك يسمعك. السلام عليكم شيخنا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انا هواي صار لي اخابر عليك بس ما احصلك، والحمد لله والشكر اليوم حصلتك. اهلا وسهلا، حياكم الله. حياك. انا اريد احكي لك قصة صارت وياي من تحت المكة. وطبينا قبر النبي عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه. انا ما اعرف عمر مدفون يم النبي، ما كنت اعرف. فمن جيت ازور شفت شباك صغير، حسبالي هو هذا شباك النبي، وحطيت راسي واندعي وابكي، ولزق راسي بالشباك مال عمر. اريد اطلع راسي ما يطلع، اريد اطلع راسي ما يطلع. بعدين يا ربي يا ربي سهل علي خلي يطلع راسي. طلع راسي، سالت قلت لهم هاي ليش دخل راسي بعد ما يطلع، اريد يطلع راسي ما يطلع. والرسول قال له يا رسول الله خلي يطلع راسي، بطلت. قال له لا هذا مو رسول الله هذا عمر. قلت له طلع عليك الكيف، يقول اول شيعية طببت راسها وتندعي الي. شكرا. هاي القصة بيه. وثاني شيء.